شي تحب تعرف تقدر تسألني، اي شي بيخطر ببالك تسألني راح اجاوبك. هذا هنا الذكر اللي هو اب الافراخ والانثاية داخل ال box. عندك فراخ جديدة راح تطلع ان شاء الله قريبا، راح تشوفوها ان شاء الله. هاي عيون حمر. عيون حمر دائما تذب الوان كلش حلوة.